لكم حديث على الام. دابا ما مضيش، تسناوني نمشي نتوضا ونمشي، تسناوني الدراري. بسبب قحبه، بسبب الوالدة ربها، والله تسعراتني وحق الرب. اقسم بالله كون كنت عارف وانا عاير مو انا الدراري. بسبب قحبه، بسبب الوالدة ربها، والله تسعراتني وحق الرب. وتا انا مفايت عليا كتعيط اصاحبي، تفو على دين الزمر بوها. بقات الخمسة وما بقى والو اصاحبي، وقتني. درت قل من دقيقة الدراري، درت قل من دقيقة ياك. بلاش casque فينا، شوفوا مزيان. انا الدراري، هاد الدري مسكين اللي سميتو ادم، كنت كنقول ليه ديك الكلمة ديال عايرتي امك، كنت كنقولها بالضحكه، سمعتها بديت نقولها، دابا لي راه ما عايرهاش، زعما كنبغي عايرتي امك. كنصاحبو انا راه عايرها، مثلا قال لها سيري خليني نلعب، ولا قال لها غا ما مساليش ما نتسخرش. الصباح صيفط لي دري فيديو فيه بصح راه عاير امو. اقسم بالله كون كنت عارف وانا عاير امو والله ما يطلع معايا، والله ما نطلعو في دوك اللايفات. كنت كنصحاب انها قال لها شي كلمة. سمعوا اش قال لهم، سمعوا الدراري، مو الام ديالو، سمعوا اش قال. بسبب قحبه، بسبب الوالدة ربها، والله تسعراتني وحق الرب. وتا انا مفايت عليا كتعيط اصاحبي، تفو على دين الزمن. فاش كتعيط ليا الوالدة الدراري انا اش كندير؟ ما كنحضرش راسي وكنقول لها اش خاصك. سمعوا فاش عيط، وشوف يا الوالدة. بسبب قحبه، بسبب الوالدة ربها، والله تسعراتني وحق الرب. وتا انا مفايت عليا كتعيط اصاحبي، تفو على دين الزمر بوها. تا الله يسامح لك اوليدي. وتسناو لي الدراري واحد الدقيقة نمشي نتوضا، دغيا غنتوضا ونجي باغي ندير لكم واحد الحديث على الام. اقسم بالله تا حديث من القلب وحديث انا حافظه، باغي ندير لكم حديث على الام. دابا ما مضيش، تسناوني نمشي نتوضا ونمشي، تسناوني الدراري دقيقة دقيقة دقيقة. كنتوضا لودو الصغير ومضي الكبير. سمحوا لي، اي كوكا طاحت. سمحوا لي الدراري، سمحوا لي، حنت اقسم بالله تا ما فهمتي صحاب راسي زعما حيت نضادر شي. المهم مشيت توضيت الدراري وسمحوا لي باش نعطيكم هذا الحديث. شوف ايها الابناء، احفظوا هذه الجملة: من عاش تحت اقدام امه عاش السيد فوق رؤوس قومه، واما من عاش خادما تحت اقدامها بحال هاد ادم حمريطه راه الحياة عمرها ما تعطيه شي. القرب من الوالدين حسنه والبعد عنهم مسخرة. خاصكم تعلموا بان كل بيت فيه انفاس فهو بيت رحمه وشرف. الوالدان، الام فنات العمر ديالها عليك باش تجي حتى في الاخر بدا تسب فيها ولا بدا دير لها. انا غنقطع الحديث حد هنا، فهمتي، غير باش من زعما باش ما ندخلش في شي تفاصيل اخرى. حدي حد هذا وغنسال. ثاني جاي كتسب فمك، جاي كتسب فمك اصاحبي وبهذه الطريقة جاي كتسب فمك. فين هو les écouteurs؟ والله ما كنت كنصاحبو الدراري كيسبها، اقسم بالله العلي العظيم ما نصاحبو كيسبها، كنحلف لكم بالله كنت كيضحك. قال لي الدري صيفط لي فيديو قال لي حتى شو راه بصح سبها، وانت خويا ساب امك وجاي تدوي معايا. oui فين هو لينا الميس؟ ساب امك وجاي كدوي معايا، سير الله يسهل عليك اخويا، سير الله يسهل، سير طلبتك وكنت منك انا وكنت منك راه غنمشي اخويا نبقى ناعس حدا رجلي امي. تا ساب امك شو قايل ليها؟ بسبب قحبه، بسبب الوالدة ربها، والله تسعراتني وحق الرب. وتا انا مفايت عليا كتعيط اصاحبي، تفو على شو اش دار؟ بسبب الوالدة. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، بسبب الوالدة. وزاد حاجة فوتكا يكون في الديسكورد دابا ما بقيتش غندوي عليه هذاك، حيت بصح ساب ما بقيتش غندوي عليه. تا هو داك راه لاعب فيفا دابا عالم خور، لوح ليا لوح ليا كذا الغو. تا شو يلاه بدا يصوني فولكا live live. لا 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 بلاتي اخويا بلاتي، اسمح لي واحد الدقيقة، اسمح لي. وفينا فولكا واش اخبارك؟ دخل يا واش داير؟ لاعبين فيفا يا عرقان. فين هو؟ هاو فين هو؟ وري وجهو كي داير. شو عرقان؟ هذاك هو عرقان. شوف شوف دخل، انا ندخل فيفا. يلا شكون جبدني عاوتاني الدراري؟ معتمد سكت ما بقى قال والو، وداك زكريا الدوريجين. معتمد سكت عاوتاني جاك شي اب ديال طاح ليه التفاعل. سكت، ضربها بالصقله عاوتاني. شو البزاز اللي قلت لكم الدراري ديال داك البزول، شتيه هذا ما خصش يكون عندك في mince physique، هذا ما خصش يكون عندك، هاد الحبة كبيرة ما خصهاش تكون عندك. هو ناضت ليه مع البراوات وكيدق قلاوي والو، ها شو والو، شو ظهري كبر من ظهر والله يعطيك. واحد قال لي متى تخرجتي من الحبس، فكرتيني نشوفوا اش كيدير، عرفتوه؟ ياه عالم خو. نتوما دابا كيفاش هاد ستوريات مثلا نديرو حنا لنفترض هذا عنده les fans، خنون هذيك، لنفترض هذا عنده les fans الدراري، شنو هاد story شنو غيستافدوا منها les fans؟ شوفوا سكسو، شوفوا قال هادو ديالهم هما يا خويا، واش عارف بنادم ما فاهم الطاقة الواش. خوتنا ما تعلم الله جايين تيقولوا تما بنادم ما فاهم الطاقة الواش. لا ما عرفنا والو، السبت كيديروا بحال من السبت، سبت سينيغاليين ولاد كازا، تا السينيغاليين جاو ولاو دايرين عندكم هنا فوضى. لا يا samedi soir ديال العشية. امي باغا تشري لي موطور امي الشي ها قلاوي. دابا هذا اش تستافد منه الدراري هذا متبعين، شحال من واحد متبعو هذا؟ قولوا لي لوح les statistiques الدراري، شوفوا ستوريات شحال كيضرب. وليدي شي عشيرو عنده شي طوموبيل عاوتاني جاي يدورو وعطاه يصوب. مول الطوموبيل هما ركابي مول الطوموبيل راه بانو. Normalement الاخوان اليوم نهار الحد خصنا نمشيو للحمام نتغداو مع الدار. فهمتي الحياة كيفاش كتبان ليه؟ باقي كتبان ليه ديال 2008 2005 الحد تشتري الحمام تغدى، فهمتي؟ ديالنا لا الاخوان باين غنرتاح اليوم، باين الراحة، باين اليوم الراحة، انا مرتاح خويا. اش غادي نجي؟ يلا جبت جوبيتر ولا كريس المعلم، ها هو سباب الدراري. شو هاد القحبه، شو 70 درهم ديال لاكريس مشى دار لها story. خوتي بنادم حاسدك على ديرش نضادر؟ لا نضادر انت الدومينو اخويا. يو الدراري معكم الدومينو. المهم هاد الفيديو هذا نحيد هاد النضادر، ديما كنحيد النضادر عمري ما درتهم في شي فيديو. Focus. المهم الخوت هاد الفيديو درتو normalement كنت غادي ندير هاد الفيديو. المهم باينة 90% منكم اللي كتفرجوا عارفين ديال اش هاد الفيديو اللي غادي ندير. هاد ال plan هذا، داك ال plan اللي طرا ليا مع الوالدة في داك ال live. الناس اللي ما فاهمينش نشرح لكم ال plan كامل، الناس اللي فاهمين وباقي ما فاهمينش ال plan 100% من الاول حتى الاخر انا غادي نشرح لكم كلشي دابا. كنت لاعب فورتنايت واحد النهار مع ليا ما بيا في ال live تويتش، واحد الوقيته عيطات لي الوالدة. ما يمكنش نخلي الوالدة كتعيط وانا لاعب وكتصوني وما خصني ما غادي نسوندي، ما غادي نركز مع ال game، اللهم نبني عليا فورتنايت. المهم الناس ديال فورتنايت يفهموا، نبني عليا نمشي نجاوبها من بعد نرجع ونكمل اللعب. هنا فين كان المشكل الكبير، وانا بنيت عليا مشيت نجاوبها. واحد انجولا هاد العزيه هادي flash grenade ضربتني flash grenade وانا نموت. المشكلة كنت AFK يعني بعيد على ال keyboard، يعني ما عنديش الحق كيفاش نبني على راسي بالزربه. من تما سعرت ودرت واحد الخطا كبير اللي عادي كيوقع لاي YouTuber، يعني حيت في تويتش live ما كاينش التمثيلية. كيما راجيت مع صحابي زعما بلا live غادي نراجي حتى في تويتش، واخا مؤخرا وليت كنجمع راسي شوية، ما كنحاولش نخسر هضره بزاف وداك الشيء، واخا كنراجي بزاف ولكن كنحاول نصبر. ومهم ها اللي وقع بسبب من بعد ناضو شي وحدين كيتفرجوا فيا في ال live، كليباوها لحوها في فيسبوك. لاعب انايا واحد الوقيته تندخل فيسبوك تلقى ال boom ال clip دار ال buzz ديك النهار، بعد ديك اليومين الاولى دار ال buzz les trolls. المهم les trolls هما اللي كانوا كيضحكوني بزاف ديك ديال ال sarcasme داك الشيء. ما عجبنيش الحال بحال اي واحد. علاش؟ حيت كنت خايف لي فيديو يوصل للوالده وداك الشيء وغادي تقلق عليا، واخا كنت حاس واحد 5% بان ما تقلقش، حيت الوالدة عارفه اني تنراجي وتنسعر لدرجة انا تكون لاعب في الليل كنغوت كتدق عليا بركة سميتو بركة من الغواج وداك الشيء. المهم ما عليناش، صيفطت لي message قالت لي شتي داك الشوهه اللي درتي بحال هكا، بلاش ندخل conversation والله تندخل بلا ما نقول. قالت لي اش ديك الشوهه اللي درتي، قلت لها شنو زعما ما فاهم والو، عشان كدير شي زبله كدير كتهرس شي vase كتبقى تخبيه كتقلب على مال الدار. قال لي فين هو فين تلف؟ انا لا شكون انا؟ قالت صيفطت لي الفيديو، قلت لها راه عادي راه تعصبت وكذا، قلت لها المهم بقيت كندوي معاها بحال هكا. وواحد الوقيته قالت لي صيفطت لي داك ال message اللي حطو في فيسبوك اللي الناس ما تيقوش، قال لك بان فوتوشوب، قال لك بانني زعما شي صاحبي قلت ليه صيفطوا ليا ولا درت Alt F 12، ياك شنو هي F 12؟ انا شفتها صاحبي، درت هاد الفيديو خليته ندير F 12، F 12 زعما inspecter l'élément ولا شي حاجة، خلعتني. سمعتوني؟ راه بومعز ميد بومعز ها هو، ويلي بصح هو كيدوي ما يبانش. لا المصور ديالنا vrai top top حبابي. سي الله الله. سمعتوني؟ لاح واحد الفيديو في la chaîne يوتيوب ديالو، غنخلي لكم في ال description، الا ما لقيتوش عرفوا بانه باقي ما لاحو حتى نهار يلوحو غادي نحطو لكم يوتيوب. سميتو فين خلينا صافي نسينا الموضوع. شنو خصني نقول دابا؟ المهم من بعد ما قتلتني ديك العزيه الخنزره جيت وسبيت الوالد الله يسمح ليا. المهم اخوتي نتلاقاو في جهنم. والله كنضحك الخوت. المهم المشكلة هي الوالدة سمحت ليا وبنادم باقي كيسب وحاقد، والوالدة راه كتعصب اكثر مني شي واحد كنشوفو كيسبني في les commentaires، ماشي كتعصب يعني هي راه عادي حيت انا شرحت ليها ال plan كامل ومن شحال هادي، يعني ما كاينش شي يوتيوبر في هذا الكون ما عندوش ال haters، ما عندوش شي واحد ما كيحملوش. عاوتاني انواع les gamers، كاين اللي كيراجي، كاين اللي كيقول لك هادي غير game مرة جوج، ماشي ذاك هو اللي كتلقى فيهم. ما وريتهمش شحال من حاجة فرقعتي. انا خوتي سمعوا الفيديو ديال ال setup بعد غدا ولا مرة 4 ايام من هذا الفيديو غتشوفوا كلشي، غتشوفوا ال setup كي ولا يعني يا كتخسر الهضرة يا كتعير كتهرس، يا تنهرس تنفارمي غالي كنت تفارمي الشجرة، انا كتفارمي ال PC. والله ما يخسر واحد الهضرة ولا شي حاجة ولا يصدق مهرس 2000 درهم، ولكن رضات الوالدين غلا من ال matériel. بنت واعر هادي ديك اللعيبة خاصني ندير داك الصوت ديال التيري زعما خصني فهمتي نبان مرضي باش سميتو. كاينين شي وحدين مكلخين كيبقاو يديروا dislike في les vidéos، زعما راه الا داروا dislike غادي ما فهمتش هادي هادي هاد ال plan كيطلع لاي يوتيوبر. الا لاحظتوا هاد جيك بول ولوغان بول في les diss tracks ديالهم كتلقى les dislikes اكثر من les likes. ومن نهار داك لوغان بول ضحك على داك خونا اللي ميت في الغابة العالم كامل ترون. ونهار الاخر سميتو بيوديباي دار داك قال ال N word، يعني سميتو نهار قال ال N word هي كلمة عنصرية بزاف امريكان، الا قلتيها راك صافي راه بحال ماشي سبيتي على والديك راه ما عرفت شنو درتي. دار قال N word العالم كامل جا ضدو les dislikes. هادشي عادي كيوقع لاي يوتيوبر كبير. واحد الحاجة عاوتاني اللي البارح وقعت ليا، كنت طالق live في تويتش اللي هو هذا، كنت طالق live في تويتش وجا عندي واحد في les commentaires وقال لي ادم عرفتي والله ديك ال live جاتني البكيه وحق الرب. قال لي وسميتو سفيان وقيله مع صفوان، قال لي نهار شاد المغاربة نهار شريتي الايفون الوالدة ديالك حتى واحد ما دوا، ونهار دابا وقع لك هذا المشكل هذا المغرب كامل. حتى في فيسبوك وداك ال plan ياك سناب باش درتها في انستغرام. نهار سميتو راه بارطاجيتها في فيسبوك، دخلوا عندي الفيسبوك خوتو في ال description راه ديما كنبوستا في هاد الايام. سميتو c'est vrai هاد القضية ديما كدير شي حاجة زوينة بنادم ما كيدويش عليها zéro، ما يمكنش كدير شي حاجة خايبة شي حاجة صافي. نهار شريت الوالدة الايفون بفلوسي المشكلة حتى واحد ما دوا، سنابيتا عطيتها ليها cadeau بحال هكا، حتى واحد ما دوا عادي، حتى واحد ما مداها في ال plan. ونهار وقع هذا المشكل المغرب كامل باش تعرف المغاربة باغيين، ماشي المغاربة هما شي وحدين، يعني في اي دولة كتلقى بنادم خايب وبنادم مزيان، واي واحد كتلقى الجانب الخايب والجانب المزيان فيه. كلشي بدا كيسب اخويا انا راه ماشي سوق، انا يسب وانا بعدا حياتي كنلعب هكا خويا صافي خويا. المهم الخوت الفيديو سالا، تهلاو بلاتي اخوتي بلاتي. دخلوا عندي التويتش راه كل نهار كنطلق live، وسمعتوا الفيديو ديال ال setup من هنا 3 ايام ولا 4 ايام على هذا الفيديو هذا، وشكرا لكم بزاف الخ.